السلام عليكم يا احلى واغلى متابعين ديالي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا لا فيديو نتاع اليوم. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم زكيه فاميلي. كما العاده ما تنساوش تخليو لي لايك وتشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي، تخليو لي شي تعليق زوين تشجعوني به. بالنسبه للفيديو نتاع اليوم غادي نحضر معكم طرطه بارده او كيكه الطبقات ديال هاد الوقيته هذه ديال الصيف. صراحه كتجي منعشه وزوينه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه لاول طبقه كنحتاجو كاس بهذا العبار هذا ديال الزيت وكاس ديال سنيده كيكون ما عامرش بزاف، حيت هاد الطبقه هذه خاصها تجينا هكا رقيقه، ما تجيناش منفوخه بزاف. وعندي هنايا كاس ديال الزيت كما كتشوفوا، كاس ديال السنيده وبيضه واحده. المهم انايا هاد الطبقه كنفضل تكون هكا ما تكونش منفوخه بزاف باش كتجي كيكه خفيفه ولذيذه. كنديرو هنايا كاس ديال العصير ديال التشين، مهم معصور كنضيفوه. كما قلت لكم كاس ديال التشين، كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت وبيضه واحده. غادي ندير واحد المعلقه تقريبا صغيره ديال الخل. هاد الخل كيخلي لنا الكيكه تجي هشيشه ومنفوخه. صافي هنا كنطربوهم بالطراب اليدوي مزيان حتى كيطرب لنا داك البيض وسنيده مع الزيت وكاس ديال التشين، كنطربوهم مزيان. بصراحه هاد الطرطه هادي كتجي لذيذه بزاف، ساهله وتحضروها هكا لوليداتكم. واكثريه دابا الصيف كنبغيو هكا شي حاجه بارده وخفيفه توجدوها ليهم، كتجي لذيذه بزاف. وتوجدوها حتى للضياف هكا الا كان جاي عندكم شي واحد ديروها كتجي زوينه وهكا في المنظر كتجي بصراحه واعره وحتى في المذاق. من بعد غادي نزيد عليها الطحين، كنزيد الطحين شويه بشويه. المهم كتعطينا داك القوام ديال الكيكه. انا ما عطيتكمش العبار بالضبط ديال الطحين، راكو عارفين الطحين كل الطحين كيكون ماركه في شكل، كاين اللي كيتشرب بالزربه كاين اللي لا. المهم الطحين كديروا عندكم ميزانكم. الخليط اي واحد كيعرف يخلط الخليط ديال الكيكه. صافي كديروا الخليط ديال الكيكه كما كتشوفوا. صافي هنا غادي نبقى نزيد الطحين شويه بشويه وكنخلط بالخلاط اليدوي حتى كتجمع لينا هاد الكيكه هادي. صراحه هاد الكيكه كتجي لذيذه، صراحه جات زوينه بزاف. كتزوقوها نتوما على حساب داك الفواكه اللي عندكم. وصافي هنايا من بعد ما درت الطحين يعني على حساب الخليط غادي نزيد واحد الشاصيه ديال خميره ديال الحلوى بوزن 8 غرام. شاصيه وحده باش هكا ما كما قلت لكم دايره مقادير قليله باش هكا الكيكه ما تجيناش منفوخه بزاف وتجي الكيكه غليظه. صافي هنايا كدرت داك الشاصي بوزن 8 غرام كنخلطو مزيان وكنديرو في المول اللي كيتفتح مع الجناب. المهم سمحوا لي كتسمعوا الصوت ديال الطويرات، راكو عارفين الطويرات عندي في الدار ما كيسكتوش. المهم كما قلت لكم صافي هنايا في المول اللي كيتفتح مع الجناب غادي نضيف الكيكه او الخليط ديال الكيكه. وصافي غادي نسرحها كما كتشاهدوا، راها كتجي يعني طبقه هكا صغيره، ما كتجيش منفوخه بزاف وما كتجيش العجين هكا كثير بزاف. صافي هنا غادي نسرحها بهاد المعلقه هذه وغادي نديرها في الفران طيب من التحت وتنفخ حتى كطيب مزيان. عاد كنشعل عليها من الفوق باش تحمر. صافي هنايا كنديرها في الفران يعني حتى كندير الكيكه عاد كنشعل الفران، ما كنشعلوش دابا يعني حتى كندير الكيكه باش هكا كتجي الكيكه منفوخه وكتجي زوينه. وصافي هنايا في واحد الكاسرونه غادي نضيف نص لتر د الحليب وغادي نضيف واحد فلان ديال فلان عادي ديال درهم بدون نكهه، فهمتوا؟ باش هكا ما كيجيناش الحليب فيه واحد النكهه دايره يعني ديال فلان. صافي هنا غادي نضيف سنيده كتبقى على حسب الذوق. تقريبا درت انا 3 ديال المعالق ديال سنيده وغادي ندير واحد 2 معالق ولا 3 ديال النشا. المهم كنضيف هنايا تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال النشا. وصافي كنخلط هكا الحليب على هكا البروده، كنخلطو مع داك فلان والنشا وسنيده وكنديرهم فوق النار. كنخليهم كيغلاو بحال الا كنحضروا فلو وكنحيدوهم باش هكا ما كيغلاش بزاف وكتعقد لنا هاد الحشوه هادي. صافي من بعد الكيكه كما وريتكم خرجتها من الفران بعد ما تحمرات غادي نضيف هنايا في الحليب اللي درته فوق النار كما كتشوفوا حتى عقد هكا على هاد الشكل هذا.
غادي نضيف ليه واحد جوج ديال الفرماجات مثلثين اولا كيري اللي عندكم متوفر في الدار. مهم كنديرهم هكا في الحليب محدو سخون باش كيذوب لنا داك الفرماج. هاد الفرماج هذا كيعطي واحد اللوغو زوين لهاد الحليب، ما كيبقاش فيه ديك المذاق ديال النشا. صافي وغادي نزيد عليهم واحد ياغورت كما كتشوفوا بالنكهه ديال الفانيلا اولا بيرلي يعني اللي متوفر عندكم. وكنخلط محدو سخون باش هكا كينسجم لنا العناصر مع بعضياتهم. وكنديرو فلون فوق الطبقه ديال الكيكه باش هكا كتجمد لنا. صافي هنايا من بعد ما خلطتهم مزيان حتى داب هذاك الفرماج ودانون كيف ما كتشاهدوا. صافي من بعد هنا غادي نديرهم فوق الكيكه. صافي غادي ندير هاد الخليط هذا فوق الكيكه وغادي نسرحها مزيان وغادي نديرها في الثلاجه تقريبا واحد الساعه ديال المكانه اولا ساعه ونص حتى كيجمد لنا ديك الطبقه كتولي لنا بحال الشكل ديال الفلان. صافي من بعد هنايا ما كتجمد هذيك الطبقه يعني حتى كتقاد الطبقه الثانيه كتجمد وكتولي بحال فلان. عاد كندوزو نحضروا الطبقه الثالثه. عندي هنايا تقريبا واحد جوج الكيسان ديال التشين معصور كديروا له سنيده وغادي ندير ليه واحد جوج معالق ديال النشا. صافي من بعد غادي ندير ليه واحد المعلقه ولا جوج ديال النشا، المهم نتوما على حساب القياس اللي كديروا. وغادي ندير هاد فلان واحد هكا نكهه عاديه ديال درهم وكنخلطهم على البروده باش هكا كيتخلط لنا داك النشا وفلان وكنديرهم فوق النار كيطيبوا. الا ما بغيتوش ديروا النشا في الحليب تقدروا ما تضيفوش، المهم داك فلو كافي، تقدروا ديروا جوج فلو راه كافي اللي ما عندوش النشا. اما في الحليب ضروري النشا باش ما كنشربوناش الكيكه. صافي بالنسبه للتزيين كندير الفواكه اللي متوفرين عندي. المهم نتوما تقدروا ديروا غير الفريز غير البنان، المهم اللي كان عندكم في الدار تقدروا ديروه. صافي هنا كنستف الفريز، كندير دائره الفريز وغادي ندير دائره ديال الكيوي ديال البنان وكنبقى غاديه على نفس الطريقه. صراحه هاد الكيكه كتجي زوينه بزاف لا في المنظر ولا في المذاق كتجي لذيذه. المهم كنتمنى تجربوها دابا الصيف والحراره كنحتاجوا هكا شي حاجه بارده. صافي هنايا كنستف كيف ما كتشوفوا الفريز. انايا حاولت نخلي الفيديو دايز باش نوريكم مرحله بمرحله، واخا بصراحه الطريقه سهله. وصافي من بعد ما استفت الفواكه كامله في المول، هنايا التشين من بعد ما درتو فوق النار او عصير التشين صافي كنديروا الطبقه الثالثه ديال التشين. صافي كنديروا هاد المعلقه هادي وكنكبوهم فوق هاد الديسير، كنخويو الخليط كامل كندوزو على هكا فوق الديسير باش ما كتجيناش واحد الطبقه غليظه، كتجي واحد الطبقه هكا رقيقه وكيجي المنظر زوين. صافي على هذا الشكل هذا صراحه جات لذيذه بزاف، كنتمنى تجربوها بالطريقه اللي عطيتكم، ما غاديش تندموا عليها. هكا حضروها حتى للضيوف ديالكم كتجي لذيذه في المنظر كتجي رائعه. صافي هنا من بعد ما درت الطبقه الثالثه ديال التشين صافي غادي نديرها في الثلاجه، غادي نخليها تبرد على خاطرها واحد جوج ديال السوايع ولا ثلاثه. المهم شحال ما برده شحال ما كتجي هاد الكيكه لذيذه وزوينه وكتشد لنا في راسها هكا ملي كنقدموها كتجي في المنظر زوينه. وكيكون هذا هو الشكل ديالها من بعد ما خرجتها من الثلاجه حيدتها من المول كتجي على هذا الشكل هذا. كتجيو ثلاثه ديال الطبقات كتجي بصراحه زوينه كيف ما كتشوفوا في الشكل وحتى في المذاق جات رائعه. صافي كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا ثلاثه ديال الطبقات. صافي هنايا غادي نحاول نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. ما كرهتكمش كون دقتوها بصراحه كتجي زوينه بزاف كتجي رائعه. المهم صافي كيكون هذا هو الشكل ديالها النهائي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وكنتمنى تجربوها حتى نتوما لوليداتكم
وريوسكم هكا يعني ديروها تفرحوا روسكم. راه شي حاجه بسيطه كما قلت لكم. بالنسبه للفواكه كيبقى على حسب الاختيار ديال كل واحد، يعني اللي متوفر لك في الدار غادي دير. يعني ماشي ضروري الكيوي الفريز البنان، يعني اللي عندك في الدار ت... يعني تقدري تزيني به. كتجي بصراحه لذيذه وزوينه. تقدروا ما ديروش الديسير الا بغيتو، المهم كيبقى بصراحه كيعطي واحد المنظر زوين وكيعطي واحد المذاق هكا ملي تكونوا كتاكلوا الكيكه تحسوا بهذاك المذاق ديال الفواكه. صافي هنا غادي نحيد الطريف تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. صافي كيف ما كتشوفوا دا هو الشكل النهائي ديالها. بصراحه انا راه ما خليتهاش بزاف في الثلاجه، راه يعني كنت مزروبه عليها وقطعتها قدامكم باش تشوفوها. صافي هنايا كتجي على هذا الشكل هذا. يعني من الاحسن تخليوها بزاف في الثلاجه واحد 3 ديال السوايع باش تزيد تشد في راسها وتبرد مزيان. وصافي كتجي على هذا الشكل هذا. بصراحه جات زوينه بزاف. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تخليو لي شي تعليق زوين، قولوا لي كيفاش جاكم لا فيديو نتاع اليوم. تبارطاجيو القناه ديالي مع الاهل والاصدقاء ديالكم اللي تعاهم الفائده. شاركوا هذه الوصفه مع خواتاتكم صحاباتكم، كتجي لذيذه بزاف وكتجي زوينه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هنايا كنقول لكم بالسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي مع وصفه جديده. خليتكم في راحه الله. الله يعاون.